هذا منطقه. وعلي هذا إمامنا، وكل واحد منا عالما أو جاهلا، زعيما أو شعبا، تاجرا أو فقيرا، يجب أن يقيس نفسه بمقياس علي. فعلي هو الصراط المستقيم، وعلي هو مع الحق، وعلي هو القسطاس الذي عبر عنه في التفسير في الآية الكريمة: وزنوا بالقسطاس المستقيم. القسطاس هو علي، أو المصداق الكامل للقسطاس هو علي. فنحن إذا نريد أن نعرف أننا على حق أو على ضلال، لا نقيس الأمور بمقياسنا الخاص، ولا نزنه بالعواطف والرغبات والاحترام والمصالح، بل نزن الإنسان ونزن أنفسنا ونقيس أنفسنا بمقدار ما يكون بيننا وبين علي شبها. فإذا وجدنا أن عليا يرفع السبيتة وهي الدرة وهي المهماز، ويدخل في السوق وينادي الفقه ثم المتجر، وهو يلبس الجزمة ويدخل في الحرب ويشتغل ويعمل ويترك ويقوم بهذه الواجبات، لو كان علي بيننا ماذا كنا نقول له؟ لما كنا نقول أن هذا ليس من شأن العالم ولا من شأن رجل الدين. يسوى أن يبقى في المسجد، يسوى أن يترك هذه الأعمال لأهلها ولأصحابها ويكتفي بصلاته وبشؤونه وبصيامه وبأعماله الخاصة. هل يجوز أن نكتفي بالصلاة ونترك الأيتام؟ هل يجوز أن نكتفي بالصيام ونترك المدارس؟ هل يجوز أن نحج ونترك الناس يتخبطون في ضياعهم وابتعادهم ونتجاهل واجبات الناس؟ كلا. غيرنا، النائب، الوزير، الرئيس، التاجر، الشعب، كل فرد من الأفراد إذا يريد أن يرى مقدار إنسانيته ومقدار إيمانه ومقدار كونه على حق، يزن نفسه مع علي. مقياس علي في الحياة مقياس الحق، والحق لم يلد ولم يولد،